Donc ندوزو les caractéristiques du champ magnétique. Donc باش كيتميز le champ magnétique. كيف قلنا قبل بلا le champ magnétique عنده بزاف ديال لي سورس. دي اول حاجه خصنا نعرفو. Les sources ديال le champ magnétique اما l'aimant اللي هضرنا عليه, l'aimant il crée un champ magnétique, اما le courant électrique qui passe par un fil électrique. مزيان. دونك باش كيتميز هذا le champ magnétique اول حاجه هي les lignes de champ. Les lignes. اي champ عنده des lignes. Bon. عنده des lignes de champ. Par exemple, si je prends هاد l'élément droit, راه il crée un champ magnétique. Les lignes ديالو كيكونوا على هاد لا فورم هادي بحال هكا. كيكونوا بهاد الشكل. Supposons que هذا هو le nord et هذا le sud. Donc يكونوا بحال هكا في le centre, في l'axe. يكونوا rectiligne غير واحد, وملي كنبعدو على لاكس كيبداو il devient curviligne. Bon, donc ça veut dire quoi هادشي هذا؟ يعني ça veut dire quoi خصنا نفهموه. وانا الا وضعت واحد ليغوي ايمونتي في هاد لو بوين هذا, في هاد لو بوين, فكيفاش هاد ليغوي هادي كيفاش غتاخد لا بوزيسيون ديالها؟ لا بوزيسيون ديالها غتاخدها طونجونسيال لو لين دو شون اللي كيدوز من هاد لو بوين. لين دو شون اللي كيدوز من هاد لو بوين هو هذا. دونك هنا كيدوز واحد لو لين, ان سول لين كيدوز من هاد لو بوين هادي. دونك طونجونسيال ديالو في هاد النقطه هي لا دروات. دونك الا وضعنا واحد ليغو ايمونتي في هذاك لو بوين غتاخد هذيك لا ديريكسيون. دونك لي لين دو شون هما اللي كيحددوا لينا كيفاش لو شون ماغنيتيك انفلونس سور لي اوبجي, سور اون ايغو ايمونتي. مزيان. هاد لي لين دو شون اون فا لي ديريجي, ما غاديش نضعهم هكا, ولكن خصني ندير لهم اسهم, خصني ندير لهم دي فلاش. كيفاش كيكونوا هاد لي لين دو شون؟ باغ كونفونسيون هاد لي لين دو شون كيخرجوا من لو بول نور كيدخلوا لو بول سود بحال هكا. il sort du pôle nord et il entre au pôle sud. Bon, مزيان. دونك ملي شفنا دابا هاد لي لين دو شون, هذا بالنسبه للايمون دروا. الا خديت باغ اكزومبل واحد ليمون اللي هو سو فورم دو او, حتى هو غادي نحتاجوه. هاد لي لين دو شون كيكونوا في الانتيريور ديال ليمون, كيكونوا هكا, يكونوا دي لين هوريزونتال, وكيكونوا toujours من لو بول نور vers le pôle sud. alors que في l'extérieur ديال ليمون ديما غادي يخرجوا من لو بول نور يدخلوا لو بول سود, كيكونوا بحال هكا. بحال هكا هاد الشكل. دونك هادو بحال هاك, ومن بعد دونك هادو خارجين من لو بول نور, وهنا كيكونوا داخلين لو بول سود. بيان. كاينين دي زوطخ تيب ديال لي زيمون, هادو هما اللي نشوفوهم, هادو هما اللي يهمونا اكثر. وفي هاد ليمون هذا كيهمني هادشي اللي كاين لداخل, كيهمنا لو شون ماغنيتيك à l'intérieur. علاش؟ لانها سي ان شون ماغنيتيك يونيفورم. سي كوا ان شون ماغنيتيك يونيفورم نشوفوه من بعد ما نتعرفوا على لي كاركتيرستيك ديال لو شون ماغنيتيك. دونك هاد لو شون ماغنيتيك هذا في كل بوين عنده دي كاركتيرستيك. دونك غادي نحددو بالنسبه لواحد لو بوين لو شون ماغنيتيك فيها, غادي نبداو نحددوه بواحد فيكتور كتسمى فيكتور دو شون ماغنيتيك. vecteur de champ magnétique. Le vecteur de champ magnétique, on va noter B. Donc, في أي نقطة كاين واحد le champ magnétique caractérisé par un vecteur. Bon. Donc, هذاك le vecteur عنده des caractéristiques. Les caractéristiques d'un vecteur هما la direction, le sens le module. Bien. نقدروا نقولوا نشوفوا حتى لو بوين منين غادي نمثل هذاك لو فيكتور.
مزيان. باغ اكزومبل نشوف هنا هذا ليكزومبل هذا، بغيت نرسم لو فيكتور شون مانيتيك في هذا لو بوين هذا. كيفاش غادي نرسمو؟ فغادي نرسمو سويفون هاد لي لين قلنا ديما كيخرجوا من لو بول نور كيدخلوا لو بول سود، غادي في هاد السهم. دونك غادي نمثل انا بي من هنا في هاد لو سونس، في لو سونس ديال لي لين، ولكن ما غيمشيوش مع لو لين، غيمشيو مع طونجونت، مع الطونجونسيال هذيك لي لين، هذه هي بي. دونك لا ديريكسيون ديال بي بور ان ايمون كيف ما بغا يكون نوعه، لا ديريكسيون ديال بي في واحد لو بوين نسميو هاد لو بوين هذا نسميو ان. لا ديريكسيون دو بي هي لا droite tangente le ligne de champ qui passe par هاد لو بوين. فهمت مزيان. autrement dit نقدر نقول بان لا ديريكسيون ديال بي هي لا ديريكسيون ديال واحد ليغوي ايمونتي موضوعه في هذاك لو بوين. في نظركم كيفاش غادي تكون هاد ليغوي هادي، يعني كيفاش غيكون لو بول نور ديالها و لو بول سود؟ هنا عندنا بول نور، دونك هنا غادي يكون بول سود، هذا بول سود وهذا بول نور. ولا لاحظتوا حتى ليغوي ايمونتي يطبق عليها نفس داكشي اللي قلنا على ليمون، بي كتخرج من لو بول نور ديالها بحال ليمون كيخرج من لو بول نور. دونك بي ديما بالنسبه لواحد ليغوي ايمونتي كتكون في لا ديريكسيون اس ان اس ان. دونك ديريكسيون اس ان ديال ليغوي ايمونتي. فهم بغيتي تعرف لي كاركتيرستيك ديال بي فواحد لو بوين وضع فيها ايغوي ايمونتي وشوفها كيفاش غادي تصرف هذيك ليغوي ايمونتي. بغيت نعرف لي كاركتيرستيك ديال بي في هذا لو بوين هذا مهم بزاف. هنا لين دو شون اللي دايز من هنا كيكون اكس، كيكون على شكل اون دروات. دونك بي الا بغيتها في هذه النقطه هذه راه غادي تكون حتى هي في ميم اكس بحال هكا. بي ديما غتخرج من لو بول نور. مزيان. هذه بالنسبه لا ديريكسيون. لو سونس باغ اكزومبل باردون هنايا لا ديريكسيون راه اس ان دو ليغوي دونك نقدر نقول سي لا طونجونت لا droite tangente aux lignes de champ. في واحد لو بوين هنا. بالنسبه للسونس هو ديما سولون لو سونس اس ان، سونس اس ان ديال ليغوي ايمونتي. بيان. بقات لينا l'intensité bien le module B est mesuré par un teslamètre. L'unité ديالها هي تسلا. دونك في الدرس هذا ما عندناش علاقه باش نحسب لو شون مانيتيك في واحد لو بوين créé par un aimant. Donc elle est mesurée à l'aide d'un appareil qui est appelé teslamètre.